السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله الليلة سعيدين سعادة بإنه اثنين مسافرين، السيد حنيف السيد حنيف والسيد طه مسافرين يا سلام. انا واحمد واخونا وعباس موجودين، عمي عباس موجود. احنا صابيننا. حنيفة متى سافرين؟ قال لي متى سافرين؟ متى سافرين؟ اول ما خالد يشرب القهوه يا سلام. خالد شرب قهوه بعدين خلاص لازم نروح. اليوم انا بسوي اتصال. حد شوف كيف مدير سوى اتصال منه. مدير مين؟ مدير عباس. ايه مدير عباس اليوم سوي اتصال. والله تصوير. بعدين بكره حنيف كلام خلاص روح. لا شيء ثاني ما يبغى نفر ثاني خلاص. فين سيارة؟